عايز من دي. ماشي. لا انا عايز اللي في ايدك دي اللي بتعمل صوت حلو. على فكرة هم كلهم زي بعض. حتى بص. خلاص ماشي هاخدها. طيب ماشي خدها. دلوقتي يا جدعان انا داخل اخد بلال. تعالوا ايه بتتكلم؟ ايه يا عم الهزار ده يا عمرو؟ اوعى يا عمرو، اوعى يا عمرو، انت بقى